ال package بعنوان الملك كليان. السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون طيبين شباب؟ اليوم جبت لكم تسريبات يوم الاثنين يا ولد. عندنا يا ولد ال package الاسطوري، package كليان امبابي يا ولد. كليان امبابي يا ولد راح ينزل booster، okay، 104، مهاجم اسطوري شباب. وهاي طاقاته قدامكم، من ناحية الوعي الهجومي 94، ال ball control 83، ال dribbling 89، 92 tight possession، حلو، low pass و left pass ناصيات. ال finish عنده يا ولد، ال finish عنده شباب 96، حلو. عندك ال curl عنده 84، okay. ال speed يا ولد، ال speed يا ولد 95، والتسارع ايش قد؟ 99. ال shoot يا مالته يا ولد، ال shoot مالته 84، القفز عنده 71، 72 عنده ال physical، قوة يعني يا ولد، يعني صاروخ، يعني قطار يا شباب، حلو. ال balance عنده 93، يعني شباب ما يوقع، تمام. وال stamina عنده 81، يعني شباب يقدر يلعب 80 دقيقة تقريبا، تمام، 80 85 دقيقة وتبدله. وعندنا يا ولد اللاعب الثاني دينيس زكريا، عنده ال ball control عنده 82، و dribbling عنده 80، و tight possession عنده 82، حلو. ال low pass وال left pass 83، ال header الرأسيات عنده 80. الطاقات الدفاعية يا ولد، شوفوا قدامكم شباب، كلهم تسعينات، واحد على واحد. ال engagement يا ولد، ال engagement اتوقع شو اسمه، الشراسة 99، ال tackling عنده 92، كلش راقية طاقات الدفاع يا شباب، okay. عنده السرعة مالته 88، السرعة مالته 88، يعني يا ولد DMF راح يصير اسطوري. وعنده ال physical 93 يا ولد، يعني دبابه، يعني ما حد ما يقدر يحجزه. وال stamina مالته يا ولد عنده 83، كل زين DMF. وعندنا الورا يا ولد دوناروما، حارس الايطالي يا ولد، هاي طاقاته قدامكم. وعي حراسة المرمى عنده 91، وعنده ال catching اللي يعني التقاط الكرة 82، وعنده ال reflex يا ولد، ردة الفعل reflex 92. والما يعرفني انا محمد ايتو، وصل على محمد وال محمد، وخذ لك فره بالحساب، راح تلقى تطويرات خاصة وشرح وتسريبات كل يوم اثنين وخميس. ولا تنسوا المتابعة ولا كل share، ودكم تكون صحة سلامه وخير، في امان الله.